السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة الراي الدكوري. كما كتشوفوا نشارك معكم هذا الفيديو. كما كتشوفوا اليوم هودنا البلاد وبالضبط في المنطقة ديال وزان المجعرة. كما كتشوفوا هذه هي الفلاحة هذا العام، هذا هو الزرع هذا العام. الحمد لله بعد هذا العام، بعد التساقطات المطرية، فلاحة الحمد لله فلاحة مزيانة هذا العام. هذا هو واد ورغة، هذا الواد كيجي من سد الوحدة. كما قلت لكم هذا العام ان شاء الله يعني العام طالع مزيان، فلاحة الحمد لله تكون مزيانة هذا العام. هاد ال village هذا اللي عيبان دابا هذا هو village ديال عين دريج، هذا هو ال village ديال عين دريج، هذا اللي كيبان بعيد. كما قلنا هذا هو الواد ورغة اللي كيجي من أكبر سد في المغرب، هو سد الوحدة. هاد الواد هذا كينطلق من عندنا من هنا من سد الوحدة وكيتسالى في مهدية، يعني في البحر ديال مهدية بقنيطرة. هاد الواد هذا كيكون مطلق، كيكون كبير، غير دابا كتسمى محبوس على حساب هاد السنين اللي فاتت كان الجفاف ديال الماء والسد كان خوا، داكشي باش مبقاش كيطلقولو بزاف. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي بغيناه نشاركوه معكم، هاد المسافرة اللي سافرنا للبلاد. حتى الفيديو واحدة آخر إن شاء الله. حتى لهنا خلوكم، شكرا لكم على المتابعة، إلى اللقاء.